هاي القضيه ما حد تناولها، وكانما احنا قاعد نمارس احنا نمارس ممارسه ديمقراطيه سليمه. الجمهوري من جاء يوم الاربعاء ما حد منعه، هو دار جلسه وتاكد من النصاب. المحكمه الاتحاديه في قرارها في جوابها على استفسار السيد رئيس الوزراء قالت بانه لم تقم امامها دعوى على قرار مجلس النواب باقاله هيئه الرئاسه، فأقرت بوجود قرار لمجلس النواب بإقالة هيئة الرئاسة، وأقرت بأن طريقها القانوني الطريق القانوني للرد على هذا القرار هو إقامة الدعوة. وهي نقطة قوية جدا، وهذا البيان مشهور وهو موجود على وسائل الإعلام. كنا احنا نحكي به بالإعلام. ولذلك اليوم السيد رئيس مجلس النواب يريد يحلها عشائريا، مثل اثنين تكاونوا، واحد طبيعي انه واحد يروح للمركز. اي اليوم ما قام، بس هو قبل ما قام. ماذا كان ينتظر السؤال؟ بعدنا خطوه الاكبر من انسحاب الكتله. والأمر الآخر، كل هذه الأزمة السياسية سببها إخفاق السيد رئيس مجلس النواب، لأن عنده جزء من مهامه اللي هي المادة 34 سادسا عرض المواضيع التي تستلزم التصويت وإعلان نتائجها. الكابينة الوزارية تقتضي التصويت، احنا مو من مهامنا عرض الكابينة الوزارية، كان على السيد رئيس مجلس النواب أن يعرضها، وعدم عرضها هو اللي سبب بكل هذا الإشكال، وهي مخالفة يتحمل مسؤوليته هو، ما يتحمل مسؤوليته غيره. الأمر الثاني، انتم تذكرون الاعتصامات الاولى فرضت لانه على خلفيه تقديم كابينه وزاريه اللي هي كابينه الظرف المغلق، ثم بعدين هذه جرى تسويفها، والهيئه الرئاسه المده التي حددت في قرار مجلس النواب اللي مدى 10 ايام تم التجاوز عليها، هيئه الرئاسه تجاوزت عليها، مو احنا، ولاحقا اختلفوا وصار الاعتصام من جديد. فلذلك نعم اكو اتفاق من حيث المبدا الان انه الاعتصام يفوض ويصوت على الكابينه الوزاريه، لكن في التفاصيل يكمن الشيطان كما يقال. الجماعه راح يختلفون من جديد، كما اختلفوا بالمره الاولى لما اتفقوا على تسليم جسيد العبادي سلم الكابينه الوزاريه، بالتفاصيل اختلفوا على تقسيم المناصب، وهاي القضيه اللي احنا من اساسا خرجنا من اجلها واعتصمنا من اجلها، اللي هي قضيه التقسيم. واكو امر مهم، قد يسال الانسان شنو الشيء اللي انكسر الان بهاي الممارسه؟ ما كسر في هذه الممارسة واستشعر الخطر زعماء هو قضية الاحتكار التمثيل الحصري. اكو بعض الشخصيات السياسية الآن تملك التمثيل الحصري، امتياز التمثيل الحصري للمكونات. يعني من السنة يشاركون ما يختلفون بمشاركة عبد الرحيم الشرمري واحمد الجمهوري وعبد الرحمن العجمان، لازم اسامه الزيد يشارك. وكذلك هذا الامر يصرف على الجميع. هذه القاعدة هي اللي كسرت في هذا الممارسة، وصار اكو مجال حتى للناس اللي هم مو متحزبين، للناس اللي هم مو جو ضباط رئيس الكتله ان ياتون يمارسوا القوه. احنا اصحاب قضيه، وقضيتنا واضحه من الناحيه القانونيه ومن الناحيه المنطقيه، واهم نقطه قوه نملكها هي الشارع والشعب اللي راح يذكر هاي القضيه. الان في اسوء الاحتمالات اذا نجحوا بتشكيل الحكومه، الانتخابات بقى لها فتره قصيره، كل سيئات الحكومه وثوب الوسخ راح نزتوا عليه. وراح نضل نسولف بزود ونقول احنا المعارضه، وهذه هي الحكومه اللي تتحمل المسؤوليه. هذه اقوى قوه، هذا في اسوء الاحوال، في اسوء الاحوال اذا هم نجحوا في عقد الجلسه ونجحوا في انتخاب هيئه رئاسه بالمحاصصه او اعادوا بالسيد سليم الجمهوري، المحكمه الاتحاديه رجعت، في اسوء الاحوال. فعلينا ان نصمد ونؤمن بقضيتنا، واحنا اصحاب قضيه وعندنا نقاط قوه كثيره قانونيه، وهم اللي يدورون حلها عشائريا مو احنا. احنا اللي ما منعنا لا رئيس مجلس النواب ولا غيره من ولوج المجلس. شكرا جزيلا. شكرا.